بتعرف انه فيها 2 لتر تيربو، وغير هيك ناقل حركة 9 سرعات، يعني تخيل قد ايه سريعة كثير. بتعرف انه كنت معك بالمعرض وسمعت كل هالحكي؟ جد؟ ماشي.